مساء النور، اهلا بكم معنا في فيديو جديد في قناتنا. نرحبوا بكم كما متعودين، نرحبوا لي زابوني تاعنا القدام والجداد وسي نقول لهم مرحبا بكم، وان شاء الله قناتنا تعجبكم وتستفيدوا من الفيديو اللي انا نحطو فيهم ويكونوا يعجبوكم ان شاء الله. يعني عندي بزاف ما حطيتش ان فيديو في القناه تاعي، والمعظم على بالو بلي كنت ان بو مالاد، جيتي ان بو مالاد لظروف يعني صحيه اللي ما حطيتش دي فيديو. واليوم انا باطلاله جديده لبستكم روب كابيل. عندي واحد المتتبعه بعث لي ميساج صافي ان مومون، سقساتني قالت لي انا حابه نسقسيك تي دوريجين كوا. علاش في كابيل؟ قالت لي بوركو ما تلبسيناش كاش نهار اون روب تراديسيونيل ولا حاجه. وقالت لي بشاك فوا سي فري ما نلبسش جباب كيما بزاف اللي يلبسوا جباب، انا ما نلبسش جباب يعني هذه في راسي كي نلبس جباب نحس روحي بلي كبرت، سي بوغ سا ما نحبش نلبسهم كل واحد يعني كيفاش يحب يلبس. سي بوغ سا سقساتني قالت لي علاه ما تلبسيناش كاش نهار روب كابيل ولا حاجه تراديسيونيل. اليوم هاني جلي في بليزير ولبست لها اون روب كابيل، ان شاء الله تعجبها وان شاء الله تشوف لا فيديو تاعي، نبعثها لها اون توكا في الخاص باش تشوف وباش تفرح كي درت لها جلي في ان بتي جيست بارابور لهاد لا روب. اليوم عندنا درنا ان كونكور سور ان جروب تاع الاخت فهيمه، نقولها يعطيها الصحه من هذا المنبر، نقولها ميرسي بور لو كونكور اللي درتي لي، يعني شكرا، يعني واحد انسانه رائعه ما شاء الله، ساكنه في باريس الاخت فهيمه، نقولها ان غرو بيزو حنونه. درنا ان كونكور، كاين واحد الاخت معنا ربحت، نقول لكم اسمها باسكو سور فيسبوك تاعها مكتوب فرح، من هنا اسمها ياسمين، الاخت ياسمينه اللي ربحت معنا لو كونكور هذا، ساكنه في لو سود دو لا فرانس، باسكو جي ديجا في ان كونكور بور يعني جي با بريسيزي كال بيي تو، والكولي جوسكا مينو مازال ما لحقش للجزائر للطفله الاخت ساره، يعني ما نسيتهاش، وبيرديكا ولا ما لحقلهاش الكولي تاعها، نهار نروح انا نروح ندي لها با سوسي والله، يعني بطيت عليها. وهنا دونك اني مع الخدمه وليت جي روبري الطرافاي هاد لا سيمين، صافي بقيت وسي على الاخت ياسمينه اللي ربحت معنا، ياسمينه اللي ربحت معنا هاد لو كولي. نوري لكم لو كولي تاعها واش كان فيه لو كادو تاعها، الكونكور تاعنا واش كان فيه كاين هاد لو ميروار، سي ان ميروار تاكتيل كيما راكم تشوفوا، كبير كامل. فرانشمون سي دور بور تروفي ان كارطون كي ادابتي لهذا، ça va pas aller seul. وربحت هذا لو شامبوان، سي ان شامبوان بروفيسيونيل تاع 1 لتر كي مانيفيك هذا لو شامبوان. وربحت هذا لو بوتوكس، سي ان بوتوكس سي بروفيسيونيل تاع جون ميشيل كافادا. وربحت هذا لو بارفان تاع ايف روشي. يعني الكادو تاعنا يعني في لي زانفيرون تاع ابي بري 120 اورو لو توتال تاعو. واللي حابين يدخلوا في لي كونكور تاعنا، ندير طون طون دي كونكور هكذا، وندير دي فيديو للناس اللي يربحوا. مي بور لانستون راني دايره غير فريمون لا فرانس برك، باسكو كيما قلت لكم مع لا فيرميتور دي فرونتيير وكامل البلاد سي ان بو دور بور انفويي، و بار بوست سي ان بو كومبليكي بور موا، سي ان بو كومبليكي. سي بور سا بور لانستون رانا دايرين لا فرانس، وكي بالك ولا فتحوا لنا البلاد نزيدو نديرو لالجيري ونديرو لي زوتر بيي ان شاء الله. دوك نشوفوا، هاني درت لونفوا مع مونديال غولي، اسمعوا ندرب الاسم تاع الطفله، نبعثوا مع مونديال غولي، وهذا نديروها لانتيريير ما يدخل بزاف دوزان تما. نو تيغ با تا تيغ ليتيكيت، نو بوركوا سي با بور موا، سي با موا، c'est pas moi, je t'ai dit. Je sais pas pourquoi t'as touché. De quoi ça parle toi? C'est pas moi ça. Bah si. Non. On prépare le coulis chaque fois les filles. دنا كلش الحاجه اللي ماشي تاعهم يبدلناو. Tu veux comme ça? Quoi? Je vais en couper. جيبي لي كان لو سيزو. Dis-le. انا رايحه يعني ندير لها بلي موين دو بور، ما لقيتش ان كارطون ادابتي، لقيت واحد صغير بزاف وهذا كبير بزاف، جي با تروفي ان كارطون موين. ولي كونكور البنات نعودو نديروهم او موا بوتيتر اون فوا بار موا، ولا سا ديبون كيفاش على حساب
خدمتي وعلى حساب قرايتي باسكو راني دقره. نسيت ما قلت لكمش بلي راني تزيد درت اون اوتر فورماسيون دون لا كوافور اوسي، راني فيها لمده عام اوسي. Aline, جيبي لي دي بونبون كو جو راجوت دي بونبون بور لا في سي جامي elle a des enfants. روحي جيبي لي كالكو ها. Je suis sûre qu'il y en a. نشوفوا لا لقيت كالكو بونبون نزيدهم بور لا في هكا سي زونفون يفرحوا. جو سي با ولا عندها دي زونفون ولا لا، والله ما نعرفها. نشوفوا لا عندها دي زونفون سا ديبون. لي بونبون توكا كيما الكبار كيما الصغار ياكلوهم. Je vais lâcher dans les bonbons si jamais elle a des enfants. On va faire un petit peu les enfants. Et j'ai rajouté une paire de lunettes de soleil. Avec ma cache de renfort. Au stebert là. Un gel. C'est quoi? Un gel pour les marques qui تفتح الكرتون لازم توصي يديها مع الكوفيد. تغسلي يديها باهم. J'espère تعجبها هذا لا بتيت تريك اللي بعثت لها. دم سكوتش. كيما قلت لكم البنات نعودو نديرو طون طون دي كونكور هكا. راني عندي ان باج بروفيسيونيل سور فيسبوك ولا حبيتو تدخلوا لها واسمها سانا كواف. اي جي ان اوتر باج، هاد لا دوزيام باج باش نقصرو فيها يكون البنات تاع الغربه وكامل اللي حابين يدخلوا لها. سينو جو فير دي كونكور في الجروب تاع فهيمه ان شاء الله. كنت ديجا كيما قلت لكم كنت درت ان كونكور في الجروب تاع اميره تاع الترك اللي نقولوا لها نسلموا عليها وان شاء الله تكون مليحه. صافي ان مومون جي با نوفال، والله يعني الانسان مع الخدمه كيما معظمكم على بالهم جيتي ان بو مالاد ديرنييرمون. والله ما راني نقعد نسقسي على حتى واحد، سمحوا لي كامل البنات الله غالب. و جي ريبري فيت الخدمه و جي ريبري فيت ليكول، صافي جي با طرو الطون، سمحوا لي. il faut que je le scotche bien هكا باش نديه غدوه نحطوه في الفابولي تاعنا هنايا. نورمالمون يوصل لها دون 2-3 جور ابري ماكسيموم. راني درت سون نيميرو تليفون، درت سا بواط ميل، جي تو مي كي يلحق الكولي نورمالمون يبعثوا لها ان ميساج. جو سي با كومون سا سباس باسكو موا دابيتود نستعمل هذا المونديال غولي سور فينتاد. Mais comme ça, que je l'ai fait comme ça, franchement, je sais pas comment ça se passe, si elle reçoit un mail ou moi que je reçois un mail, ou là il part un message par téléphone, ou là comment ça se passe, je sais pas. On verra bien. Et ça revient moins cher que la poste, les bnat li habben yibahou des colis là en France. C'est largement moins que la poste. Voilà pour le prix maintenant. On a يتحرك mais bon. نزيد ندير السكوتش، on sait jamais. J'ai rien oublié normalement. والغاز تاع لا فيديو نديرو غدوه كي نروح نحط لكم لي ان شاء الله. صباح النور البنات، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. هنا رانا رايحين ليكول لو ماتان وندو او ميم طون لو كولي تاعنا. شي كاري ولا فرانشمون شاك فوا نحوس على ما فواتور ونراهي شي بو نحطو لو كولي. on va déposer aussi la petite à l'école. Allez où? C'est bon. Allez. دايما la course, tout le temps la course.
Il y a de l'eau dedans. C'est de l'eau qui est dedans. Allez, on y va. اليوم زعما ما نخدمش مي توجور لا كورس ديبوزي لي زانفون على ليكول نروحو نقضي و اون في لي بابي اي تو دايما لا كورس كاميم انا رايحين لا سوبيرات اللي نحط فيها لو كولي راه واحد البرد ما عندي ما نقول. Et là la journée elle va commencer. بعثنا لو كولي تاعنا نورمال يلحقها dans 2-3 jours. Donc la journée elle va commencer, la course ça commence.